حنونة حبيبة قلبي ووقفت حدي بكثير مواقف، وأنا بشكرها على كل لحظة كانت حدي فيها بالأكاديمية. بشكر الطنط حنينة وعمو فريد كثير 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 على كل شيء، على كل الدعم. ماما كان حماق عليك، بابا كان حماق عليك. وطنط جريس. طنط جريس. وصراحة كنبغيو نشكروا كاع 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 الناس اللي كيعاونونا وكيساندونا وديما معنا، وخصوصا اللي ما باقيش. كنحماقوا عليكم وبقاو معنا ديما، حيت حنا بلا بكم ما كنسواو والو، بكم نتوما كنزيدوا القدام. حلوة ماهي؟ ايه شو هي انت حلوة كثير. Merci. Okay، وبدي اقول اخر جملة انه انا بحبكم كثير كثير كثير، وانا كنحماق عليكم وبغيتكم حدايا وبغيتكم في المطار كتسناوني. ايه وتستنوا حنان بالمطار كثير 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 كثير، لانه بيلبق لك كل شيء حلو وبيلبق لك تضل مبسوطة، وهي وانتم فرحها. اذا انتم بتكونوا كثار بالمطار هي حتكون مبسوطة. وبشكركم على كل لحظة دعمتونا بهالاربع اشهر انا وحنان، ومازال مازال غادي تشوفوا شي حوايج واللي بيزعل معنا، واللي بيزعل معنا ان شاء الله بيشوفوا اللي بيزعلوا. نحن ما بنحب نزعل من بعض عن جد، واللي بده يفرقنا هو الخسران، هو الخسران. انا وحنونه احلى صداقه كانت بخلال هالاكاديميه، بنظر كثير عالم، واهم شيء بنظري ونظرها ونظر اهلها واهلي. صح. وخلي لي اياك يا حنونه. Merci. We love you. رايحين ناكل، bye.